السلام عليكم. بكام الجوز يا حاج؟ بسم الله ما شاء الله. ده اكل ما شاء الله. بسم الله ما شاء الله. ما هي لسه واكله مش ما شاء الله. على كام يا حاج؟ يوم ده ب 50 ل 45. 45 الجوز. يعني البقره عمر قد ايه ده؟ اسبوع؟ ده عمر 25. 25 يوم. ما يكملش يعني البطه دي لو اتولد شهر 25 ما خلاص. شهر بس حلو ما شاء الله. والصغير اللي عندك ربنا يبارك يا رب. دي من ده ب 11 يعني الصغير ب 11 ب 10 ب 10 ونص. حتى ب 10 هي نفس النوعيه دي. يلحق رمضان ده صح؟ لا ما يلحقش رمضان ده ممكن ده ما يلحقش رمضان. هو اخره كام شهر يا حاج؟ نو ده انت قلت بتجيبي بطه جريل ليه؟ بكام ده؟ بسم الله ما شاء الله. بكام الجوز ده؟ تأخروا ليه؟ بنتأخر يعني. اللي كنت جايبة منك آخر مرة البط لا يعني قصدها مش جايين مرة. متأخر يعني. عشان في الروقان. لا هو البطه رجعت حلوه بس كان احنا الكبير. على كام؟ على كام ده؟ 28. هما اتنين سن واحد؟ بص 28. 28. بسم الله ما شاء الله. وديه ب 26. ياخد كام شهر قبل ما يتجاب؟ يعني ده ب 28 وده 26. طبعا وقت. وده بكام ده؟ ده ب 28 ده 26. اعكسوا بقى على غلطتنا. ده 26 ده 28. بس حلو والله. ودي كده واحدة يا حاجة؟ بيخاف. ما شاء الله. اللهم صل على النبي. الجوز ب 70. اهو ده حلو. ده اللي عايز يربي بقى رمضان ده يلحق. بسم الله ما شاء الله. ب 70 الجوز يعني 35 البط. لو اكل بدي صافي ده. ده هو هيندمج قبل رمضان. ده يتذبح قبل رمضان 3 شهور. ما شاء الله. ما شاء الله. ربنا يبارك. ما احنا مش واقف. ربنا يرزقك يا حبيبي. نصور الله يرزقك. بكام؟ بكام دي والله؟ يعني جوز ب 30. جوز ب 30 حلو والله. ده بكام؟ ب 40؟ ده جوز ب 40. صغنون ده ما شاء الله ما شاء الله. ب 35 يعني 30 40 35. دول نايمين. ما شاء الله شكلهم عم نصور الوسع. لا اخاي انا هو كانوا بيشربوا خلاص. ما شاء الله. على كام الجوز والشمس 100 100؟ 25. ب 25. ده الجوز ب 40 والتاني ده ب 25 الصغير. السلام عليكم. يعني برضه بقول لك يعني ب 27. الجوز ب 27 صغنون. ما شاء الله. بسم الله ما شاء الله. والكبير ده بكام؟ الكبير بكام يا حاج؟ بكام ده يا حاج؟ رد عليك. ب 45 ب 75 انت بتخلي علينا ليه؟ ب 75 جوز ب 75. 73 نزل 2 جنيه اهو. بس حلو ما شاء الله. 75 الصغير ده ب 70 اخره. انت خلط مني بط جلبت لي حاجه قدامك في السعر يقول لك سيادة جات لي 65 تبعت البط اديله 70 اللي في القفص ده بايعه بكام؟ ها؟ جوز ب 40. جوز ب 40 جوز ب 40. وده على كام؟ جوز ب 35 ما شاء الله. يعني عامل 12 حلو. ده يلحق رمضان للي عايز يربي رمضان. يا شيخ ده باجي لسه ده لا
ما شاء الله. ده بتاع رمضان. ده خلاص ده شهر وهيكون ريش وقف. شهر اقل من شهر هيكون زي ده. ما شاء الله. بس حلو ما شاء الله. كام بسم الله ما شاء الله؟ هو النت ولا الذكر بكام والنتايه بكام؟ ب 300 ما شاء الله. والنتايه؟ ب 170. 170. الله دي فراخ هندي؟ بكام الفراخ الهندي؟ 150. الايه؟ صرفة ب 100. 150. عمرها قد ايه؟ يعني انت جايباها كده بس ما شاء الله حلوين. 150 فراخ هندي بس حلوين ما شاء الله. طب الديك ده؟ الديك ده بكام يا حاج؟ بكام؟ الديك بكام؟ 100 ما شاء الله. لا وزنه حلو ما شاء الله يعني. بس يا ترى ما شاء الله. امسكها لك انا. ازاي؟ اهي من جناحها ولا ايه؟ امسكها ولا اي الوزة. الوزة 90 والبط الجوز بكام؟ البطة ب 40 ما شاء الله. حلو ده بلدي صح؟ حسب الوزة دي. تعمل نشوف اللون ده عادي كده وفراخ هندي. الموزة الواحدة ب 90. حتى من دي المشاريع. بسم الله. بكام القلب الحلو ده؟ بكام ده؟ ولا ده ب 70؟ طب ودول؟ وده الصغيرين؟ واللي ب 70 ده وزنه يجي قد ايه؟ كيلو ونص؟ كيلو الا ربع؟ عمو الحمام ده بكام؟ ب 110 خفيفة. ب 110 الرحمن الرحيم. عامل كام ده؟ 110 لسه بقول لها لا بالعجب. 110. وده ب 100. طب يجي قد ايه ده؟ 3 الا ربع ب 100. يعني ده اكبر منه؟ دي زايده شويه. ما شاء الله. يعني ده ب 110. برضه 7 ده ما شاء الله اكبر منهم على فكره حتى وشه. برضه 7. نعم 120 يوم. لا وطعم الاسطوره. يا سادة النبي. طب على كام الجوز ده؟ ما شاء الله. على كام الجوز ده؟